السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم بهذه الطله في قناتي الجديدة. اللي مشتركين مرحبا بكم، واللي ماشي مشتركة نقول لك اختي ثاني مرحبا بك، وما تنسيش الاشتراك للقناة. اول حاجة نبدو بها هي الصلاة على النبي الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جيتكم بهاد la vidéo اللي فيها المطبخ نتاعي، يعني مطبخ تاع السكن الاجتماعي. اول يوم كيفاش عطاونا السكنة تاعنا هذا المطبخ، يعني كنت اول يوم من الرحلة وكيف بديت نوصل. شوفوا المطبخ كي كان هنا الباب تاع الدخلة، هنا كانوا دايرين لنا باش نركبوا le chauffe-bain تاعنا. كان ال potager ما كانش مفصل، يعني نيشان ما كانوش دايرين بلاصة تاع الفريجيدير، بلاصة الكوشة مكبرينها بزاف. شوفوا هنا هادو الخزاني كيفاش كانوا اللون تاعهم، كي تجي تنقيهم تاني ما بغاوش يتنقاو. والبالكون كان منا يعني تاني في الزاوية. شوفوا البالكون كي كان الباب تاعه en face للباب تاع الكوزينة في الدخلة تاعه. هذا هو المطبخ. شوفوا كانوا دايرين له هذا ال faïence هكا نص بالاخضر. donc بديت اول تغيير تاعي في السكنة تاعي الجديدة، بديته بالمطبخ. كيما راكم تشوفوا هدمت كلشي، يعني قلعت ال potager، قلعت البالكون. شوفوا كيفاش ولات واسعة، جات كبيرة. بيكيت الحيطان ثاني باش نعاودهم، كيما تعرفوا يعني يخدموا خدمة غير تاع سلك سلك او ça y est، وثاني باش نعرف روحي كيفاش نفصله، donc كان لازم نهدم كلشي. هنا اول حاجة كنت بديت بها بنيت ال potager عفوا، وبديت les éléments تاني بنيتهم. شوفوا بنيتهم béton، يعني ترفدي اي حاجة فيهم ما تخافيش، ترفدي زلايف، ترفدي حاجة تاع الزاج ما تخافيهاش تطيح لك. غلفتهم هكا من الداخل بال faïence noire كيما راكم تشوفوا. ها هما درتهم يعني كامل، وغيرت الجهة تاع ال potager، يعني كان كيما شفتوا في الفيديو الاول كان en face من الجهة العكسيه، ورديته من الجهة هذه، وغيرت المدخل تاع الباب نتاعي. هنايا ما بلعتش الحيط تاع البالكون كيما كان محلول، خليته هكا مشروح يقعد. هنا درت هذا ال potager، لكن من بعد كي عاودت قلعته، لانه كيما نقول لكم شوفوا ننصحكم البنات اللي راها باغي تساوي دارها توقف على ال maçon، كيما توقفيش عليه ما درتي والو. هنا كنا قلنا له دير لنا les mesures تاع ال machine à laver، وعبرنا له الطول باش يخدم لنا ال potager ندخل فيه la machine à laver تاعي. كي كمل البنيان وجيت انا جيت ندير ال machine à laver نتاعي ما دخلتليش، كان داير لي 87 يعني بالضاله. donc كي جيت ندخلها ما بغاتش تدخلي، درت لها installation هي في الزاوية تاني غبنتني، جاتني حدا المجيره وليت ما نقدش نسيق. هنا ما درتش الرخامه، شوفوا درت هذاك ال faïence اللي يجي حبته كبيرة galaxy، لكن تاني ما ننصحكمش به البنات، كي تخدمي فوقه بالمطول يطرطق. donc ما كان حاله تاني هو بدلته. وهذا هو الشكل النهائي، يعني ان شاء الله ما نعاودش نبدل تاع الكوزينة نتاعي. شوفوا بعد ما ركبت لها البيبان تاع الميجلير، شوفوا كيفاش تبدلت، يعني هذوك les étagères، les éléments، شوفوا les tiroirs كيفاش خرجوا شابين، جاو spacieux، جاو شابين بزاف يرفدوا. بدلت تاني هذيك ال galaxy قلعتها ودرت رخامه. يعني نصيحة ديري رخامه من نهار الاول باش ما تكثريش على روحك المصروف وتقعدي تعاودي. هنا les éléments شوفوا كيفاش جاو شابين، يرفدوا علامة. درت لهم les étagères من الداخل، جاو بزاف شابين. ان شاء الله نشارك معكم كيفاش راني منظمتهم وكيفاش مستفه فيهم. هنايا تحت ثاني درت هادو هكا خزاني كامل، بقات لي هذيك ان شاء الله مانيش باغي ندير فيها خزنه، ندير فيها الكوشة داخل. ان شاء الله مازال الحال مع المطول ان شاء الله نركبها. وهنا كيما كنتو تشوفوا قلت لكم هذاك ال potager اللي كان هنا في الدورة قلعته. اول حاجة غبني في التسياق، وثاني حاجة هنايا كي نبغي ننشر القش يغبني. شوفوا وين درت ال chauffe-bain، يعني درته حدا التهويه باش éviter يعني كيما عارفين مشاكل الغاز، ودرته تما بدلته يعني البلاصة نتاعه. كنت ركبت هذا ثاني ال duvet. شوفوا هنايا هادو الخزانين شابين يعاودوا يولوا وحدهم، يعني كي تحلي يعاودوا يرجعوا وحدهم. هذيك الفوقانيه درتها تنحل يعني للفوقه، ودرت ال PVC، درت اضاءه. مع في المطبخ يبغي الاضاءة، يعني الكوزينة لازم لها الاضاءة. ونصيحة البنات، المطبخ ديري عتبة للفريجيدير ثاني باش ما يدخلكش الماء. ما تنسيش ديري العتبة للفريجيدير لانها مهمه، ترفد عليك الفريجيدير وترفده من الماء تحت التسياق، تسيقي à l'aise بغيتي تغسلي فيه، يعني كلشي معاوني. شوفوا هنا البالكون درته niveau مع ال PVC، يعني جا معاه نيشان، ودايرت له ليزار على البرا يعني باش ما نبانش ويدخل لي الاضاءة والتهويه. تحسي الكوزينة تاعك مشروحه، يعني يدخل فيها الضوء الصباح، ما شاء الله روعه. المجيره حشاكم درتها ليها في هذيك الزاوية كي نسيق الماء كامل يروح لها، يعني كوزينتي بزاف تجي مشروحه، surtout تاع الباطيمات ما يلقوش وين يغسلوا. تبغي تغسلي زرابه، تغسلي ال tapis، ما تلقيش. donc كي وسعتها كيما هكا جاتني واسعة بزاف وتجي للغسيل. ها هو l'évier كيف خدمته، درت يعني تاع جهة واحدة وفيها الرشاش نتاعها والماء حامي والبارد، يعني تجي شابه تغسل فيها كلشي خير من هذيك تاع زوج تديري ال place وال potager جاي صغير. كان هذا هو الشكل النهائي تاع الكوزينة تاعي. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم ونكون فدتكم يعني بالغلطات اللي درتهم، ان شاء الله ما ديروهمش نتوما تاني. وان شاء الله تاني ال faïence ديري حاجة lisse يعني اللي ما تشدلكش ليدام. ما تنسونيش بال j'aime. دمتم في رعاية الله وحفظه.